ايه ده؟ ده الهارد بتاع كاميرا المراقبة. تعمل بيه ايه؟ عايزاك تاخده هو والسكينة اللي ضربتني بيها وتحطهم في بيت سيد. حطهم جوه المرتبة اللي بينام عليها. ونعملها ازاي ان شاء الله؟ عادي يا مجدي، هترقد له قدام البيت لحد ما تلاقيه خارج، واول ما يخرج نط من الشباك وحطهم. يا سلام، جيمس بوند انا. اموت واعرف جايب الثقه دي منين. هو انا كل ما اطلب منك طلب هتقعد تولول؟ حاضر حاضر يا قدري. انا عرفت مين اللي حاول يقتلني. مين قالوا له؟ ابويا. عارفه ان حضرتك ممكن ما تصدقش، انا نفسي ما كنتش مصدقه وهو بيحكي لي. حكى لك ايه؟ قال لي انه ندمان انه حاول يعمل كده، وانه لما جالي وقال لي ان عنده المرض الوحش انه كان بيكذب عليا، يعني عشان يعرف يدخل ويخرج من البيت براحته. وقال لي انه صور مداخل ومخارج البيت عشان يعرف يجي يقتلني ويورثني. ماشي يا لولو، بس يعني ايه اللي يخليه يفكر التفكير ده كله؟ طمعه. وداليا طريق نصار ونهال السكرتيرة بتاعته. هو قال لي ان هما اللي وزوه عشان يحاول يقتلني، وانهم قالوا له انه فوق ما هو هيورثني، كل واحدة فيهم هتديله ملايين. غريبة، بس يعني فجأة ضميره صحي وحب يقول لك كل الكلام ده. دي السكة اللي هو كان داخل عليا بيها، بس مع الكلام اكتشفت ان هو عايز ياخد مني فلوس عشان ما يكررهاش تاني. زائد ان نهال وداليا طلعوا كانوا بيضحكوا عليه وما ادوهوش حاجة. طب وانت اديتيله فلوس ولا لا؟ وعدته اني هديله قصاد انه يقابلني بيهم في مكان واشوفهم، مفيش غير لي فيهم. انا مش عايزك تقلقي من اي حاجة، البلد فيها قانون وحقك هيجيلك، بس انت لازم تقولي لها الميعاد اللي هيتقابلوا فيه وهيبقوا مكانهم فين. وقلت لها ان انتوا جوز كنتوا عايزين نقتلها، وقعدتوا تزنوا عليا عشان اقتلها، وضربتها بس الحمد لله الضربه ما صابتش، وهي واقفه زي القمر على الارض. الراجل ده لو عايز يوصل نفسه لحبل المشنقة مش هيقول كل الكلام ده. واذا كنت بتتكلمي على التسجيلات اللي معاه بليها يا اختي واشربي ميتها عشان ما فيش اذن من النيابه. ورينا بقى هتعرفي تثبتي ازاي. يا باشا 3 بالله العظيم انا ما عملت حاجه، والله انا بريء يا باشا. انا هقول لسعادتك، انا اتفقت مع لؤلؤ بنتي على ايه بقى؟ ان انا اسلم لها جوز الحريم دول. ليه؟ عشان كانوا عايزين يقتلوها، لكن 3 بالله العظيم انا ما حاولت حتى ولا فكرت ان انا مد ايدي عليها. صوتك وطي صوتك وطي صوتك. انا عايزك تتكلم بعقل شويه. دلوقتي احنا لقينا سلاح الجريمه ولقينا الهارد بتاع الكاميرات عندك في البيت وما عليهوش غير فيديو واحد بس وانت بتراقب الفيلا. 3 بالله العظيم انا ما اعرف دول دخلوا بيتي ازاي، انا بريء يا باشا. طب والصور اللي لقيتها على موبايلك مش موبايلك ده ابو السيد ولا ايه؟ ايوه يا باشا، بس انا ما عملتش حاجه. طب بص يا ابو السيد، انت كده كده لابس الجريمه دي لابسها، شغل دماغك شويه معايا يا باشا. صدقني والله انا اول مره في حياتي احلف صدق، والله ما عملت حاجه.
طب والاساتذه دول بقى ما عملوش حاجه هم كمان؟ دول أس البلاوي كلها. لا والله انا ما فكرتش في حاجه اصلا، هي اللي خططت لكل حاجه. والله العظيم انا ما خططت لحاجه، والله العظيم دي كدابه. مش انت اللي رحتي لسعيد بنفسك واتفقتي معاه ان هو يقتل طارق ولولو؟ والله العظيم والله العظيم لا دي كدابه، والله كدابه والله طب العظيم. خلاص. عموما في تسجيلات بصوتكم على موبايل سعيد كان بيسجل لكم وانتوا بتتفقوا مع بعض على الجريمه. عايزين تقولوا حاجه تاني؟ ايه؟ قضيتي؟ انا مش بدري يا لولو. انا عفريته اللي هيفضل ملازمك لحد اخر يوم في عمرك. انا قتلت مروه زي ما اتفقنا، بس في حاجه غريبه قوي حصلت يا لولو. انا رجعت الورشه ما لقيتكيش. ايه؟ كنت فاكراني مت؟ لو مروه ما عرفتش تقتلك يبقى موتك هيكون على ايدي. اركن يلا على جنب. ميجو انت ايدك ناعمه، ما تعرفش حتى تقتل نمله. وبعدين انا جاي اتكلم مع قبلتك، مش ههري انا مع صبيان. سيبه يا مجدي، سيبه يا مجدي. عايز ايه؟ ده ايه؟ نمسكي. ده مش اللي انت كنت مديهولي، ده اللي انت كنت مديها لمروه عشان تسميني بيه. برافو عليك. لا بجد برافو والله. كنت عايزه تموتينا احنا الاثنين زي ما انتوا موتوني. ليه؟ موتناكي ليه؟ هو احنا حد فينا جه حط السكينه على رقبتك ولا حط لك السم في الاكل؟ احنا كنا بس بنلعب بمشاعرك المرهفه يا فنانه. طلع كمان واقلع الوش المنحنح اللي انت كنت لابسه، وريني حقيقتك اللي كل الناس كانت شايفاها الا انا. لا ولسه. هو انت لسه شفتي حاجه؟ اصل بص يا لؤلؤ، انا فضيت لك خلاص وما ورايش غيرك، وهفضل اراضي فيكي لحد اخر يوم في عمري. اللي مروه كانت متفق معاكي عليه جهز لي 30 مليون جنيه، والفيديو معايا. لو الفلوس ما كانتش عندي بكره هنزل الفيديو ده على النت، واكتب بقى على الفيديو شاهد فضيحه الفنانه لؤلؤ وصاحبها. فيها تسيطه ليا. طب ما انا ممكن اقول ان انت قتلت مروه، وانا ممكن اقول ان انت اللي وزيتيني اقتلها. لو تعرف تثبت اثبت. ما تخلينا نطلع بقى مروه بره اللعبه. لا انا ولا انت هنعرف نجيب سيرتها، فخلينا بقى في اللي هنعرف نتكلم فيه. في فلوس مفيش فضيحه، مفيش فلوس في فضيحه، وزي ما قلت لك فيها تسيطه للعبد لله. الفيديو ده لو فيه تسيطه لحد فالتسيطه دي ليا انا. انت هتبقى في الفيديو ده كومبارس، زي ما طول عمرك كومبارس موجود، بس ما حدش بيحس بيه ولا يبص عليه. وبعدين مالك محسسني ان الفيديو بيبدا وانا برقص لك او بطرق ازازتين شامبانيا. الفيديو باين فيه ان انا متخدره، يعني باين انك بتغتصبني يا هطل. فقابل عندك بقى بلاغ حلو مكتوب على ورقه من محامي هيتقدم في مكتب النائب العام على 2 هاشتاج حلوين عايزين حق الأولى، والسجن للمغتصب على زقه حلوه من الجمهور. هوب عليك متكلبش واخد 30 قفا، والاول مره في حياتك هتاخد دور البطوله، وصورتك تنزل كبيره في صفحه الحوادث مكتوب فيها القبض على مغتصب الفنانه لؤلؤ. ده انت مرتبه كلامك بقى. ورصها جنب بعض راس، وعارفه اولك من اخرك.
عايزه افطمك انك من معادي. احنا ناس طيبه ومحترمه وما لهمش في المحارك. انا بقى تربيه ملاك، شفت في اللي ما يصرش. ولو كانوا خدوك يوم واحد وانت صغير بنت هناك كنت عيطت وقلت انا عايز ماما. لا، ما انا نسيت اقول لك، المعادي دي مكان الورشه والحب والنحنحه، مكان تصوير الفيديو. انما اخوكي من بولاق الدكرور. ما هي بولاق الدكرور دي بالنسبه للملجأ الزمالك او الشيخ زايد. يلا ده احنا لما كان بيجي يزورنا حد من بولاق كنا بنفتكره اجنبي. والنبي يا ميجو قول للعيال بتاعت السوشيال ميديا تجهز عشان الفيديو اللي هينزله ابو السباع. وعايزاك تختار لي كام لقطه كده حلوه عشان الجمهور يجلجل. وجهز لي هاشتاج تالت، مزة حتى وانتي بتغتصبي يا لؤلؤ. لا معلش يا ميجو، بس زود هاشتاج رابع. لؤلؤ قرت بدر ياسين غلط خالص. انا عمري ما قريت حد غلط يالا. اللي خايف منه حصل. متقلقش يا مجدي، مش اول ولا اخر حفره. واللي يخليني اعدي من كل اللي فات هيخلي ده يعدي اكنها ورقه بتطير من حبه هوا. لا يا لولو، الواد ده جاي ومع غل كل اللي راحوا. الشر اللي في عينيه ليكي ما شفتوش في كل اللي بيكرهوكي. الواد ده مش جاي عشان الفلوس وبس، ده جواه غل مروه وطمع ابوكي وكره نهال وداليا. طب وهما فين كلهم دلوقتي دول يا عم مجدي؟ وكل واحد فيهم خد نصيبه. عايزه افهمك حاجه عني عايشه وميته. انا طيبه، بس اللي يدوس عليا بيطلع اوحش ما فيا، واوحش ما فيا حيه ما بتلدعش غير في الوش. صدقني يا طارق الكلام معاها تاني مش هيجيب نتيجه، ولو جاب نتيجه هتبقى عكسيه. عشان خاطر يا مجدي حاول معاها تاني. انت مش قلت لي ان انا اكتر واحد بيفهم لؤلؤ؟ اهو من فهمي ليها اقدر اقول لك ان ما ينفعش نتكلم في موضوعك دلوقتي خالص. هي مش شايفه غير امها اللي لقيتها بعد ما غابت عنها من سنين. هي مش ماتت؟ لا، دي معاها دلوقتي في البيت. بس هو مين اللي قالك انها امها ماتت؟ ابوها سيد عدى عليا هنا وقال لي انها ماتت. ده راجل نصاب. هي مش حكي لك اللي عمل معاها من سنين؟ ايوه حكيت لي كتير عنه، بس ما كنتش اتوقع انه بالقذاره دي. جالي هنا هو وطلب اني اساعده، كان عاوز ميكروباص يشتغل عليه علشان ياكل منه عيش. فبصراحه اديت له شيك بتمن اكتر من تمن الميكروباص. قلت ابعده عن لؤلؤ والسلام عشان ما يضايقهاش. على العموم يا سيدي كتر خيرك، بس هو مش هيسكت على كده. هنبقى نشوف له صرفه بعدين. المهم انت ركز في شغلك دلوقتي وخلي الايام هي اللي تصلح بينكم ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ايه الاكل ده كله يا لؤلؤ؟ هو انت عازمه جيرانك اللي في القريه؟ اسمه كومباوند يا ماما، وبعدين انا مش عازمه حد. الاكل ده كله ليكي. ايوه يا حبيبتي، بس انا مش هاكل الاكل ده كله وحرام نرمي الباقي. ارمي ايه يا ماما؟ انت فاكراني ان انا مش عارفه قيمه النعمه؟ كل اللي تاكليه والباقي هوزعه على الامن بره في القريه. اسمه كومباوند يا لؤلؤ. كلي يا حبيبتي. بسم الله الرحمن الرحيم. مدام، في مستر طه مهندس ديكور وصافي ستايلس مستنيين حضرتك. قولوا لهم يجوا يفطروا. حاضر يا مدام. انت بتفهمي كلامها ازاي الست دي؟ اول ما جت ما كنتش بفهم منها ولا كلمه، بس بعد كده اخترعنا لغه كده نفهمها احنا الاثنين. لما نقعد على رواقه افهمها لك. صباح الفل يا لؤلؤ. انا قلت اجيب معايا صباح وماكينه الخياطه عشان لو في حاجه عايزه تخيطيها دلوقتي. كويس. هو مش احنا اتفقنا ان احنا هنغير ديكور الفيلا كمان 3 شهور؟ امال جايباني على ملوش الصبح ليه كده؟ فطرت؟ لا. طب افطر، عشان ساعات المعده وهي فاضيه بتنقع على المخ بغباوه. افطر يا صافي. مد ايدك يا صباح ما تتكسفيش. بصي يا هندسه، عارف الاوضه اللي فوق في اخر الطرقه؟ انهي هو ده؟ الاوضه اللي فيها بلكونه كبيره. مالها؟ بتسلم عليك وبتقول لها خليني احلى اوضه في الفيلا. عايزاك تفورها لي. عايزه عفش جديد وتلفزيون كبير، وفور لي الحمام، وافتحها لي على الاوضه اللي جنبها. عايزاها اوسع اوضه في الفيلا. ايه ده كله؟ مين هيقعد في الاوضه دي بقى؟ هيقعد فيها اغلى واحده في حياتي. ما عرفتكوش. امي. ايه مالكوا بتبصوا لبعض كده ليه؟ كنا مفترقين وتلاقينا. وبعدين انتوا مالكوا اصلا؟ احنا والله ما سالنا يا لؤلؤ. استني انت دورك ما جاش. هتخلصي القصه دي في قد ايه؟
يعني اسبوعين كده على الاقل. 3 ايام وتسلمني مفتاح الاوضه. ازاي؟ خلص الكلام. جبتي كتالوجات الاقمشه؟ ايوه يا استاذه. اتفضلي. بصي يا ماما، ايه رايك في الالوان دي؟ حلوه. لايه؟ ليكي يا حبيبتي. عايزه افصل لك كام طقم جداد. معقول يا لؤلؤ بعد العمر ده هلبس الالوان الملعلعه دي؟ ما يصحش، انا كبرت على كده. ومين بقى اللي قال ما يصحش؟ الزمن يا لؤلؤ. الزمن ده يا ماما احنا اللي نقول له ايه اللي يصح وايه اللي ما يصحش. وبعدين تعالي، هي مين دي اللي كبرت؟ انت عارفه انت لو طلعتي معايا بره المعجبين هيسيبوني ويجوا لك انت. صافي، عايزاكي تفطري وتطلعي فوق الاوضه تاخدي مقاسات الاستاذه. عايزه لما طه يخلص الاوضه مش عايزه الاقي حته فاضيه في الدولاب من الهدوم. بس احنا كان لازم نبدا دلوقتي. ما تبداي وانا مكتفاكي. اطلعي حطي حاجتك في اوضتي حاضر. على ما الحاجه تشرب كوبايه الشاي. وانت يا بتاع الاسبوعين ايه؟ اطلع ابدا، هبعت لك سندوتشات فوق. يا ست حاضر. شكلهم بيحبوك يا لؤلؤ رغم انك عماله تشخطي فيهم. ما انا لازم يا ماما اشد مع الناس اللي بتشتغل معايا، بس يعني بالهداوه، طرقع وطبطب. شاطره. مدام امنه بره بيقول ان في واحد بره بيقول انه باباكي. اطلعي بره وقولي للامن ان لو رجله خط باب الكومباوند هيشوفوا مني وش مش هيعجبهم. يلا بسرعه. والنبي يا حبيبتي تهدي وما تعصبيش نفسك. الله يخرب بيتك يا سيد، ربنا ياخدك ويريحنا منك يا رب. الراجل يا اختي بيقلب الفرح نكد. ما تخافيش يا ماما، انا مش هسيب حد ابدا يكسر فرحتنا ببعض. الله يا جدع انت بتزقني. بقول لك انا ابو النجمه لؤلؤ وجاي لها. طب قسما بالله العظيم لما ادخل لها لا خليها ترفدك. يا استاذ ما ينفعش، انا ما عنديش اوامر ادخلك. لما تكلمني وتقول لي ادخلك هوصل سعادتك لحد باب البيت. لا اله الا الله، ما انا بقول لك انا بكلمها ما بتردش عليا. تعال انت بس دخلني لحد جوه وانا اسمعك بودانك ديت ان هي اللي قالت لي تعالى لي. الناس اللي عند النجمه جوه هم اللي كلمونا ولا انت ما تدخلش. طب قسما بالله العظيم لا شردها قدام جيرانها. الصوت قسما بالله لا هفضحها. ينفع كده لؤلؤ يا ناس يا خالي هو يا ست ام جمالات. انا ابو الست لؤلؤ النجمه الكبيره مش هينفع اللي وهي بتعمله ده. سايباني في الشارع ورمياني ومش لاقي اكل. بقول لك ايه يا راجل، انت ما تجيش تعمل الشويتين دول هنا، همسح بكرامتك الارض. وكمان جايبه لي ناس يضربوني. اوعى يا عم. ترى يا جدعان هو مفيش كاميرات هنا تصور اللي بيحصل لي دوت عشان انزله على النت وافضحها. يا جدعان يا جيران لؤلؤ ما تلم نفسك يالا. نبيل هات الراجل ده. تعالى. ماشي. اركب. حاضر يا عم هركب. اركب. انت بقى سيد ابو لؤلؤ؟ ايوه يا باشا. هتعملوا فيها ايه؟ خد الشنطه دي. دي ليا باللي فيها. باللي فيها يا باشا. دي فيها فلوس سعادتك. متشكرين يا باشا من يد من عدمها. الو. ايوه يا سياده المقدم. والله يا اسف يا سياده العقيد، الف مبروك. معرفش والله، احنا مسكنا حرامي وكان سارق الشنطه بتاعتي وكان فيها فلوس كتير وعليها بصماته كمان. يا لهوي والله ما عملت حاجه يا باشا، قسما بالله ما عملت حاجه. طب انا هكلم حضرتك كمان شويه يا باشا. لا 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 لا، مفيش داعي تبعت قوه تاخده ولا حاجه، احنا متحفظين عليه والرجاله بتاعتي ماسكين. 5 دقايق بس هكلمك. ممكن كمان 5 دقايق يا سيد، اضيع 5 سنين من عمرك، ايه رايك؟ يا باشا بالله عليك انا خدامك، بس بلاش تجيب الحكومه تاخدنا يا باشا. انا راجل كبير ومش حمل الحجز ولا نومه البورشه يا باشا. يعني هتسمع الكلام يا سيد؟ هو سمعه يا باشا. الشارع ده ما تمشيش فيه تاني، ولؤلؤ تنساها خالص، ولو راكب توك توك ومشغل اغنيه لؤلؤ تنزل منه بسرعه. سمعت الكلام وحفظته يا سيد؟ واسمعه لك صم يا باشا، بس بالله عليك سيبني امشي. سيد احبسك. بلاش يا باشا بلاش. سيبه يا نبيل. انزل. حاضر يا باشا حاضر. حاضر ما هو انا نزلت اهو. توكل على الله. خلاص ماشي. يا حبيبتي افتحي عشان خاطري، انتي بقالك يومين ما كلتيش.
منا عشان خاطري. الو. الو. نهال هانم، البنت مش عايزه تدخلني القصر جوه، وبعتت لي ناس عشان يضربوني. ما تتحرق انت وبنتك وسنينكوا السودا كلها. انا مالي انا ومال الموضوع ده؟ ما تسيبوني في حالي يا اخي، كفايه اللي انا فيه. الله الله، هي مالها اشتهت مره واحده كده ليه؟ الله يخرب بيت ابوكوا كلكم. تصدق كان عندك حق، الخروجه دي فرقت معايا قوي قوي. يا كمالي انا كان ناقص اجيب ناس تخطفك عشان نخرج. الله، طب وما عملتش كده ليه؟ مش كنت تجيبهم يخطفوني؟ والله انا بتكلم بجد، فعلا الخروجه دي فرقت معايا، لان انا عماله افكر احنا امتى اخر مره خرجنا فيها مع بعض. تصدقي مش فاكر. انا عارفه ان انا الفتره اللي فاتت كنت نرفوزه قوي وعصبيه، بس صدقني عمري ما زعلت منك ابدا. محدش يزعل مني طبعا، عشان انت اطيب راجل في الدنيا. وبصراحه يعني عمري ما كنت هلاقي حد يستحمل كل اللي انا كنت فيه ده غيرك انت، عشان كده بحبك قوي يا منور. تصدقي انت بكلامك الحلو ده بتفكريني باول يوم انا شفتك فيه. ما تفكرنيش، ده كان اول اعلان لشركتك، قعدنا نرغي مع بعض 4 ساعات، مشيت من غير ما نتفق على اي حاجه في الشغل. طب اقول لك على سر، ان ما كانش في اي اعلان ولا اي حاجه خالص. ايوه كل السنين دي انا ما قلتلكيش الحقيقه دي. طب اقول لك على حاجه كمان، قول. ان انا كنت بحضر لك كل حفلاتك، واول ما سمعتك وشفتك على المسرح وانا قلت الصوت ده لازم اسمعه كل يوم. اتعلقت بيكي قوي قوي يا كمال. يا منير، ليه ما قلتليش كل الكلام الحلو ده من زمان؟ انا كنت محتاجاه قوي قوي. يا حياتي يا نور عيني، انت نور عيني يا كمال. عايزين نخرج كده كتير؟ على طول على طول هدلعك. بص بقى، كل اللي جاي كله دلع. ايوه انا محتاجه اللي جاي كله دلع. حملي عليا ما تخافيش، اسندي كويس. اتفضل. اسندني يا مجدي، هعرف اتسند عليك. تعالي نايمك الاول. لو احتجتي حاجة أنا بره. سامحيني سامحيني لو كنت غلطت. مش وقت الكلام ده يا مجدي، بعدين هنتكلم. أنا عايزك دلوقتي تطلع النيابة وتاخد معاك سعيد المحامي. رئيس المباحث قبض على أمي، شاكك فيها إن هي اللي حاولت تقتلني. عايزاها تطلع النهارده مش بكرة يا مجدي، فاهم؟ بس أنا كنت عارف. قلت لك بعدين هنتكلم يا مجدي. خلينا نطمن على أمي الأول. مش عايزاك ترجع لي غير لما تقولي إنها رجعت البيت، بالذات إن أنت متأكد إنها ما عملتش حاجة. طارق، ايه يا نهال في ايه؟ انت اللي حاولت تقتل لؤلؤ؟ تصدقي ان انا كنت هسألك نفس السؤال. تسألنا ليه؟ هو ايه اللي بيني وبينها عشان اقتلها؟ عيب عليك يا نهال، انت عارفه كويس قوي ان انا ذكي، بس ما تعرفيش ان انا بحس قوي باللي بيكرهني،
عارف ومتأكد ان انت واقفة قدامي كده وبتضحكي في وشي انك اول ما تلفي وتديني ظهرك هتبقي بتتمني لي الموت انا وكل اللي بحبه. لما انت عارف ان انا بكرهك قوي كده ما رفتنيش من الشركه ليه وريحت نفسك؟ اقول لك، هو انت لما تبقي عارفة ان في عقربة عاوزة تلدعك تبعديها عنك وما تعرفيش هتجيلك امتى ولا هتموتك منين؟ ولا تخليها قدامك وتراقبي كل تحركاتها عشان لو فكرت بس انها تغدر تديها بالجزمة وتسويها بالارض؟ فهمتي؟ زي ما انت عمرك ما هتتغير، وده اللي بيأكدني ان انت كنت فعلا ورا قتل لؤلؤ. عموما الايام ما بيننا ينال، وهنعرف ساعتها مين فينا اللي حاول يقتل لؤلؤ. وعلى فكرة ده قريب قوي مش بعيد. ايه ده؟ انت مين الحيوان اللي سمح لك تدخل عليا مكتبي من غير استئذان؟ ما بالراحه يا طارق باشا، مش محتاجه صوت عالي. لو مش محترمني على الاقل احترم التسجيل اللي معايا. ها فكرت؟ اطلع بره يالا، اطلع بره ومش عاوز اشوف وشك في الشركه هنا. والتسجيل اللي معاك ده ابقى روح اعمل عليه شوربه يا حبيبي، عشان انت غبي. مفيش حد يا حبيبي بيتحبس عشان فكر انه يقتل. فين الجريمه يا متخلف؟ وبعدين مش طارق نصار اللي يتهدد يا حبيبي، ده انا محيك من على وش الدنيا. بره يالا، بره! بقول لك يا زنج، انا مش عايز اعرف وتفضل تزن عليا كل شويه. كان يوم اسود يا اخي لما قلت لك تنزل الاخبار دي على لسان لولو انها بتكره كاميليا. فلوسك كده وصلت لك فما تطمعش اكتر من كده. فكك مني عشان انا مبسوط دلوقتي. هو كان فاكر ان انا عمري ما هعرف اوصل لك ولا اجي لك ولا افضحه. باهر جالي وطلب مني ان اشتغل على الخبر بتاع لولو انها بترفض التعاون معاكي في الدويت اللي كنتوا هتعملوه، وقال لي لو الخبر اتنشر على الصفحات هدفع لك 30,000 جنيه. باهر يعمل كده؟ وده كمان نصب عليا وبعت لي 15 بس مع نانسي. نانسي؟ الاستاذه نانسي كانت بتتابع معايا الاخبار اول باول، تنزل امتى وفين عشان الخبر يفرقع ويبقى ترند. مش مصدق اللي انا بسمعه ده. انا اسف حضرتك اني جيت وقلت حاجه زي دي، بس ده برضه شغلي، وانا ما كنتش اعرف انه هيضايق حضرتك، وما كنتش اعرف برضه ان الاستاذ ماهر والاستاذه نانسي هياكلوا عليا ال 15,000 جنيه اللي متبقيين لي. اذا كان على الفلوس ما تشغلش بالك بيها، انا هكتب لك شيك ب50,000 جنيه بس، ولا كأنك شفتني ولا نعرف اي حاجه، والفويس نوت ده تبعتهولي على تليفوني. انا ولا شفتك ولا جيت، وانا بقى هعرف اربيهم. على مهلك. الحمد لله على السلامه يا ماما. الله يسلمك يا مجدي، ربنا يكرمك يا حبيبي. بس مش كنت حاطيني على المستشفى عشان اطمن على لؤلؤ؟ لؤلؤ منبهه عليا تطلعي من النيابه على البيت. ايوه بس انا بقيت مقبوضه من البيت ده بعد اللي حصل. والنبي يا مجدي، والنبي عشان خاطري استنى اطلع غير هدومي واجي معاك المستشفى. ممكن بقى تقعدي وتطلعي ترتاحي وبكره الصبح عدي عليكي واخدك على المستشفى؟ ايوه يا مجدي، بس انا مش هرتاح وانا مش شايفه بنتي قدامي ولا مطمنه عليها. تفتكر يا مجدي مين اللي كان عاوز يقتلها؟ والله يا ماما انا مش مركز غير ان لؤلؤ تقوم بالسلامه، وبعد كده نبقى نشوف مين. انا قلبي حاسس ان مروه ليها يد في الموضوع ده. انا قلبي عمره ما كدب عليا. الله اعلم. اصل هيكون مين غيرها يا مجدي؟ البت جت هنا تتدحلب للؤلؤ في الليله الشؤم دي، واكيد كانت كرهاها، لان مش معقول هتلحق تصفلها وترجع تحبها تاني بالسرعه دي. اقسم بالله لو اتاكدت ان البت دي ليها يد في الموضوع انا ما هرحمها. سواء هي او غيرها اكيد البوليس هيوصل للقاتل وهياخد جزاته. انت بس اطلعي ارتاحي وما تفكريش في حاجه. ربنا يحفظك يا بنتي،
وينتقم من اللي كان عاوز يقتلك. مع السلامة يا ابني. بص بقى يا لولو، انا جاي اتكلم معاك المره دي بشكل ودي جدا. اولا طبعا عشان اطمن عليكي، ثانيا وده الاهم لازم افهمك ان دي طبيعه شغلنا، ان احنا لازم نشك في اي حد. يعني اقسم لك بالله انا لو اخويا في الجريمه دي اشك فيه عادي واخد ضده كل الاجراءات القانونيه المطلوبه. كلامك كله على راسي، بس كله الا امي. انا متفاهم كلامك كويس جدا، بس ما تنسيش برضو ان النيابه افرجت عنها لما ما لقيتش حاجه ضدها خالص. احنا لسه في مرحله البحث وجمع المعلومات عشان نلحق نعرف مين اللي حاول يعمل الجريمه دي قبل ما يكررها تاني. طب بص يا علي، معلش خليني اقول لك يا علي، بما انك قلت انك جاي بشكل ودي، خليني اغششك حاجه صغيره ممكن تساعدك. اتفضلي. انت ممكن تشك في كل اللي حواليك الا 3: امي، طارق، ومجدي. ال3 دول اكتر 3 بيحبوني وبيخافوا عليا. غير كده تشك في اللي انت عايزه. بس القاعده بتقول اللي انا اتعلمتها في شغلانتي ان اول ناس احنا ما بنشكش فيهم هم ممكن يكونوا اول ناس حاولوا يرتكبوا الجريمه دي. يا ريت تفهمي كده. هم ال3 دول بالذات استثناء القاعده دي. صدقني انا معرفش الناس اللي حواليا كويس وعارفه انا بقول لك ايه. معنى كده اشك في كماليا مثلا؟ ما افتكرش، لان الفتره اللي عرفتها فيها قربت منها حسيت انها نضيفه من جوه. هي ساعات دماغها بتسوحها، بس مش هتسوحها يعني لدرجه انها تقتل ولا حتى تسلط حد انه يقتل. طيب بما انك يعني يا لولو بتغششيني دلوقتي، ممكن تغششيني بقى اشك في مين ومين ما اشكش فيهم؟ صعب، بس لا كبيره قوي ان انا اقول لك فلان او فلانه حاولوا يقتلوني. ممكن اطلع بظلمهم او بتهمهم بالباطل. انا اللي عايزك تظلمه ولا عايزك تتهمي حد يا لولو. كل الموضوع باختصار ان انا عايزك تمسكيني خيط، يعني تديهولي امشي وراه يساعدني شويه في القضيه، مفيش مشكله. صدقني انا لو عارفه انا هقول لك. عجبتني مثلا ضربه السكينه فحاسه ان انا عايزه اتضرب تاني. وبعدين بقى انت قلت ان انت جاي بشكل ودي، وبرضه رجعت لموضوع القتل تاني. بتهيألي الموضوع ده نأجله في المكتب يا حضرة الظابط. الله، ليه حضرة الظابط بقى والرسميات دي؟ مش كنت علي من شويه؟ لا ده لما كنت جايه في شكل ودي، بس انت برضه جاي تتكلم في موضوع القتل. ماشي يا لولو، عموما انا هقفل الكلام دلوقتي، بس هنكمل كلامنا تاني مع بعض على اعتبار انه بشكل ودي. اسيبك. فين على مين؟ كنت فين لما حصل ده؟ انت اكتر واحد وصيه بعينه عليا الفتره دي. قسما بالله يا مجدي ليه ما اتحركت من قدام الفيلا؟ اسال جمال. هو انت كنت فين؟ والله العظيم يا مجدي ليه ما اتحركت من قدام الفيلا؟ جاءنا الآن هذا النبأ العاجل، حيث أكد مصدر أمني عن تكثيف قوات الشرطة جهودها للبحث عن شخص مجهول حاول الشروع في قتل الفنانة لؤلؤ في منزلها. وأكد المصدر أن المطربة توجهت إلى منزلها بعد انتهاء حفلها الغنائي اليوم بصحبة سائقها وحارسها الشخصي، وفور دخولها المنزل سمعوا صوت صراخها وقاموا باقتحام المنزل ليجدوها في غرفتها غارقة في دمائها. كماليا، وتم نقلها إلى يا كماليا، في ايه يا منير؟ مالك في ايه؟ بيقولوا لؤلؤ اتعرضت للقتل واتنقلت المستشفى. لازم نروح لها فورا. ونروح لها ليه يعني؟ يا كماليا بالحرب اللي دايره ما بينكم دي ما ينفعش ما تروحيش. لازم كل الناس تشوفك هناك وانت بتطمني عليها. يلا يلا اطلعي البسي، يلا اوام. انا جبت لك كل الماتيريال عشان عايزين نخلص البرزنتيشن. برزنتيشن ايه؟ انت ما عرفتيش اللي حصل. بيقولوا لولو اتقتلت طارق عرف وجري نزل على المستشفى. ما زال الغموض يتصدر مشهد مقتل الفنانة الغنائية لؤلؤ التي تعرضت لها منذ ساعات، وقد احتشد الكثير من محبي الفنانة لؤلؤ إلى المستشفى، مما دعا قوات الأمن لفرض كردون أمني أمام المستشفى. داليا اوعي تكوني انت ورا الموضوع ده. هو قتلها ليه؟
هي كانت خطفت جوزي ولا دمرت حياتي مثلا؟ يعني انت يا داليا؟ وانا قلت لك ان انا أعداد هائلة يتوافدون إلى المستشفى للإطمئنان على حالة لؤلؤ الصحية. هل تستقر؟ سنعرف باقي التفاصيل بعد قليل. طارق، بيقولوا لسه ما ماتتش. شوية كده وتسمع خبرها. لما تموت ابقى اعمل التمثيل اللي انت عاملها. لو ليكي يد في اللي حصل هقتلك. يا رب، قتلوكي يا ضنايا، قتلوكي يا بنتي، قتلوكي. يا رب يا رب، انا ماليش غيرها يا رب. يا رب خدني انا وخليها، يا رب خدني انا. ما تخافيش يا بنتي، خدني يا رب. ما تخافيش يا حبيبي، ان شاء الله هتقوم بالسلامه. يا رب يا من ايديك، من ايديك يا رحيم. يا عم بقول لك انا ابوها يا جدع، بقول لك انا ابوها وعايز اشوفها. البنت بتموت وعايزه اطمن عليها يا جدع. سيبوه اهو، بيقول لك سيبوه. يا باشا طمني، البنت عامله ايه؟ ماتت؟ انت تقف هنا وما اسمعش صوت نفسك، ولا انت عارف انا ممكن اعمل فيك ايه؟ يا باشا حاضر. طيب يا بلبل، نكمل كلامنا انا وانت وجمال في الاسم. فتشنا الفيلا علي باشا، وعرض الكاميرات مش موجود، شكله اتسرق سعادتك. طيب روح انت. اوامر يا باشا. كنت فين؟ كنت فين يا حيوان؟ ده انا قايل لك تديها بروحك. ايه اللي حصل ده؟ حصل ازاي؟ رد! ايه ده؟ انت مين؟ انت اللي مين؟ انا اللي مين؟ علي ابراهيم رئيس المباحث، ممكن نتعرف يا باشا؟ وانا طارق النصار، جوز لؤلؤ. الله، هو انتوا مش قلتوا انها مش متجوزه؟ لؤلؤ مش متجوزه يا باشا. اعتبرني جوزها. اعتبرك؟ ماشي يا باشا. عموما عندي مشوار كده صغير مع الاساتذه، هرجع لك مخصوص عشان نتكلم مع بعض شويه. وانا مستنيك. على اعتبار انك جوزها؟ يلا يا ابني. طارق بيه مش وقته. ازيك يا طارق؟ ازيك يا كمال؟ اخبارها ايه؟ في العمليات بين ايدين ربنا. ما كانش ينفع اسمع الخبر ده وما اجيش. لا والله فيك الخير. ولا انا. ما بقتش عارفة مين الحلو ومين الوحش، مين اللي بيحبني ومين اللي عايز يغدر بيا من ورا ظهري. هتعرفي تحبي حد تاني غيري يا لولو؟ وانت بقى فاكر ان بالفلوس اللي بترميها في كل خطوه انا بمشيها انك كده بتساعدني؟
لحد امتى تفهمني؟ كانت بصتك ليا بس بتعيشني يا لولو. هي اكتر حد في الدنيا انا ارتحت معاه. انا معاك كنت حرة، دلوقتي حاسة ان انا متكتفة مربوطة من ايدي ورجلي. يا ماما، حضنك ده اللي بيقويني. ده انا اللي بقوى بيكي يا خالد. عارف انا لما ببصلك بشوف فيك ايه؟ بشوف ظهري المحي. انا كل حاجة وحشة حصلت لي في حياتي كانت بسببك انت. عايز اشوف لؤلؤ اللي اعرفها، اللي الدنيا ما تقدرش عليها مهما عملت. قدرت يا مجد، والله قدرت عليا. مستحيل تكون لحد تاني غيري. سامحني. مش عارف اسامحك. حواراتك انت وجوزك ما تخصنيش. انت مش عارفه يا لؤلؤ انا بكرهك قد ايه. شغلة انا قوي تفكيري. خلاص يا بنت مريم، يبقى انت اللي اخترتي. انت اصيله يا بنت، خدي بوسه. ده انت الحضن اللي بترمي فيه لما ببقى مخنوق، خلينيش اخاف من الحضن ده. عايزه افهمك حاجه عني، عايشه او ميته. انا طيبه، بس اللي يدوس عليا بيطلع اوحش ما فيا، واوحش ما فيا حيه ما بتلزعش غير في الوش. الحمد لله على سلامتك، نورتي بيتك. على مهلك على مهلك. على اقل من مهلك. يلا حبيبتي، بالراحه يا نور عيني، بالراحه. اقعدي حبيبتي. عمري ما كنت اتخيل لما اخرج من المستشفى هتبقي انت اللي بتسند عليها يا كاميليا. بصراحة ولا أنا. في الحقيقة يعني ماهر ونانسي قاموا بالواجب وزيادة. كانوا شحنني منك قوي قوي. احسن حاجه عملتيها يا كاميليا ان انت مشيتيهم. نانسي من الاول ما كانتش بتعمل غير انها بتنافق، انما ماهر بقى كان المنبع الاصلي بتاع النفاق. كنا مسميينه في الوسط ماهر طبله من كتر ما هو بيطبل لاي حد. بصراحه هم دول اللي كانوا بيوقعوكي. عندك حق، وللأسف أنا فهمت متأخر قوي. بعد ما بهدلتني معاكي. الله، خلاص بقى يا لؤلؤ. كاميليا قلبها طيب واتضحك عليها، وبعدين جت استسمحتك. خلاص سامحيها بقى. ده انت سامحتي اللي عمل فيكي اكتر من كده. لؤلؤ قلبها كبير وبيسامح، طالما قالت لك انها سامحتك يبقى سامحتك. هي حبيبتي كده، طول عمرها بتعرف تسامح اللي بيغلط في حقها. اديك اهو سمعتي من صاحبة عمري اللي معشاني وعارفاني كويس، وانا وهي فاهمين احنا بنفكر ازاي. انا صفت لك بجد يا كاميليا، وأنا أوعدك إني عمري ما هزعلك تاني. انت قلبك طيب، بس مشكلتك ودانك تسلمهاش لحد تاني. أوعدك كمان إني هعمل كده. أستأذن أنا بقى. لا تستأذني ده ايه؟ انت مش قلتي هتتغدي معانا؟ ده انا طول السكه عماله بفكر هعمل لك محشي ولا مكرونه بالبشاميل. يا خبر أبيض، لا ده عايز يوم فري بقى. أنا كنت عايزة أطمن على لؤلؤ والحمد لله اطمنت عليها. أنا في كل الأحوال لازم أستأذن، عندي مشاوير كتير قوي. انا مش هعطلك عن مشاويرك، بس احنا لينا يوم مع بعض. أكيد إن شاء الله هتلاقوني هنا كتير. هتنوري. ألف حمد لله على السلامة، نورتي بيتك. الله يسلمك. أستأذن أنا، باي باي. اتفضلي حبيبتي. طيب انا هطلع انام انا بقى لحسن من ساعه الحادثه عينيا ما غفتش ساعتين على بعض. الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي، ربنا ما يعيدها. يعيدها؟ ده اللي هيفكر بس ان هو يعيدها هطلع زمارة رقبته في ايدي او رقبتها. طبعا ده اللي هيفكر يهوب ناحيه لؤلؤ تاني كلنا هنقف له ان شاء الله حتى نموت مكانها. انا هطلع انا بقى استريح. انا البت دي لما بسمعها بتتكلم ضغطي بيعلى. ما قلتلهاش يا مجدي على اللي انا شاكه فيه؟ مش وقت الكلام ده يا ماما. طلعي لؤلؤ تستريح وبكره نبقى نتكلم. هو ايه اللي مش وقته؟ كل شويه مش وقته مش وقته. ايه هستنى لما البت دي تعمل في بنتي حاجه تانية؟ بقول لك يا لؤلؤ، انا شاكه ان البت دي ورا كل اللي حصل لك. ما تغوريها بقى من هنا، ابعديها عننا لحسن وديني هتيجي في يوم تلاقيني قتلاها. ما تخافيش يا ماما، هاخد حقي من اي حد جه عليا وقت الحساب جه.
اخر مره دخلت الاوضه دي كنت مقرر وانا خارج منها ان لو حصل لك حاجه هموت نفسي. خلاص بقى يا مجدي، في ايه؟ انا لو هموت هموت من تفويلك عليا يا اخي. قلت لك ما تقلقش، انا مرتبه كل حاجه. ريحيني وفهميني بس، انت ناويه تعملي ايه؟ انا عارفه انك مش هتسكت وهتفضل تزن لحد ما تعرف. هقول لك. انت عاوزه ايه يا نهال؟ انا مش طايق ابص في خلقتك. جاي اشمت فيك وارد على السؤال اللي محيرك. امشي اطلع بره بره. طب قبل ما اطلع بره، مش عايز تعرف ان انا اللي كنت بحاول اقتل لؤلؤ؟ مش مصدوم ولا متفاجئ، ده انا متاكد. طب لما انت متاكد، عارف كمان ان داليا وسيد ابو الاموره كانوا شركاء كمان معايا في الخطه؟ هو انت مجنونه؟ ده انت فعلا مجنونه. طب لؤلؤ ذنبها ايه؟ قسما بالله نهال اسجنكم كلكم. اسجن داليا غبية وتستاهل، واسجن سيد نصاب برضه هو كمان يستاهل. لكن انا هفضل طول عمري يا طارق ما بعملش حاجة غير ان انكد عليك واحرق دمك زي ما انت حرقت قلبي ودمي على بنتي. انت مريضة نفسيا ومحتاجة تتعالجي، ومش مريضة من دلوقتي، لأ، من زمان قوي. ده أنا اتوجعت على موت بنتي، وانت ايه؟ موت بنتك ما فوقكيش؟ ما وجعكيش؟ لسه عايشة في كل الشر اللي جواكي ده؟ غلك ما بيخلصش؟ انت مريضة وقذرة حتى مع أهلك، مع انهم ما يستاهلوش اللي انت بتعمليه فيهم ده. مش هبطل دور الطيب البريء. انت اللي وصلتني لكده يا طارق، واوعى تفتكر ان انا خلصت خلاص، لا، التقيل كله جاي عليك. في ايه؟ ايه يا بنت الحسب والنسب؟ ايه يا بنت جناب السفير؟ بتقتلي؟ ها؟ متفقالي مع نهال وسيد وبتقتلي؟ والله لاسجنك يا داليا، والله لاسجنك. ايه يا طارق؟ فهمني في ايه؟ هي الهانم بنتك ما قالتلكيش ولا ايه؟ ما قالتلكيش ان هي اللي حاولت تقتل لؤلؤ؟ لا وايه؟ متفقالي مع سيد ابوها؟ الله، مش دول الناس البيئة اللي اتضايقتوا قوي عشان سبتهم؟ بنتك زعيمة عصابة يا مدام نجوى. لا انا ما اتفقتش مع حد، هم اللي اتفقوا معايا. انت اللي عملتي كده يا داليا؟ لا سيد هو اللي قتلها، انا ما قتلتهاش. والله لاسجنك وهقول لمالك ابنك انك متي. لا، سيد بيبتزني وعايز يشوهني وانا مش عارفه اعمل ايه. احسن، تستاهلي. ما هو من عمايلك، مش انت اللي دخلتي نفسك في الورطه دي؟ لا، اخرجي منها بقى لوحدك وهسجنك يا داليا. لا هسجنك. لا، فوقي لي هنا يا سحلية انت. ما هو انا مش هفضل ادي واخد مع نفسي في الكلام عشان الضغط يعلى. بقول لك ايه يا بت، اوعي تفتكري ان المحن اللي انت عملتيه ده هيخيل عليا. محن ايه يا ام محن؟ جرايه وليا، انت السجن اللي كنت فيه ما عرفكيش يعني ايه اصحاب ولا ايه؟ وليا؟ ما انت خلاص يا اختي طلع لك حس وبقيتي بتتكلمي. يا اختي بتكلم، امال انت فاكراني خرصه ولا ايه؟ ده انا اتكلم واقول كمان، لا انا على راسي بطحه ولا انا رد سجون. بالظبط، انا بقى يا حبيبتي رد سجون، وشفت من عينتك في السجن دي كتير. بقول لك ايه يا اختي، انت مش هتخرجي من هنا غير على مكان من اتنين، يا اما هوديك السجن للي شبهك، يا اما انا هوصلك لقبرك بايدي. ماما اهدي. سيبني يا مجدي، انا عايزه اسيح دمها زي ما سيحت دم بنتي. سيحي دم مين يا وليه؟ انت ايه هبت منك ولا ايه؟ انت ازاي تكلميها كده يا زباله يا واطيه؟ انتوا بتتكتروا عليا ولا ايه؟ وديني اعور نفسي واطلع على الاسم دلوقتي واقول ان انتوا اللي عورتوني واوديكم في 60 داهيه. نزلي في ايدك ده يا مروه،
سيبوني معاه لوحدنا. ما تعور نفسها ولا تروح في 60 داهيه، هي هتخوفنا بالبتاع اللي في ايدها ده. معلش عشان خاطري، سيبوني معاه. اقفل الباب وراك يا مجدي. ماشي، بس والله العظيم وغلاوه بنتي عندي انا ما هحلك من ايدي ابدا. ايه لعلمك لو فكرتي تغدري بيا وتقتليني، الفيديو بتاعك معبودة معايا، انا مأمناه مع حد وقايله له لو حصل لي اي حاجه هينزله على النت. هو انت تعرفي حد غيري؟ متخافيش، انا مش قتلت قتله. ولا انا صحيح فيا كل العبر، لكن ما حاولتش اقتلك زي ما امك بتقول. سيبي تعلفيتك ده، خلينا نتكلم عن المكشوف، كفايه كلام عن المداري. وخلاص مبقاش في حاجه مستاهله انها تتدارى. انا بس في سؤال محيرني، وحياة العشره يا شيخه لا تجاوبيني عليه. ليه يا مروه؟ ليه؟ ياه، ده ليه دي كتير قوي يا لؤلؤ. ده انا عشان اقول لك ليه دي يبقى هحكي لك على كل يوم في عمري قضيته وانا في ظهرك، يعني تقريبا عمري كله. عمرك ما شفتيني جنبك، لا، دايما شايفاني وراكي. وجايه دلوقتي وتسالي ليه؟ عشان طول عمري كنت بحميكي من الدنيا اللي انت خايفه منها. وانت مين عينك حامي على حياتي؟ شاوريلي على اللي قالك انك تمحي وجودي. انت اللي بتسالي ليه؟ انت اللي ليه كل الناس تجري عليكي وتطبطب على وجعك انت وانا لا؟ ليه كل الرجاله اللي نقابلهم في حياتنا يحبوك انت وانا لا؟ يا شيخه ده حتى فريد مشط المعفن اللي كنت بحبه ايام الدار ما سابنيش يا لولو عشان خاطر امه كانت مستعريه مني زي ما قلت لك. لا، انا بس قلت لك كده لما حسيت ان كرامتي اتداس عليها بالجزمه، لما عرفت ان هو بيقرب لي عشان يوصل لك انت. من يومك وانت حاطه نفسك في نص الدنيا ولازما كل الناس تلف حواليكي، لكن انا بقى تعرفي انا عايزه ايه ولا نفسي في ايه؟ لا، طز. معتبراني الشياله بتاعتك او اللبيسه، ولما ضميرك ينقح عليكي ترمي عظمه للكلبه اللي انت مجريها وراكي. انت اللي تتسألي ليه يا لؤلؤ؟ ليه حظ الدنيا يجيلك كله وانا لا؟ ما تردي. عشان ده اسمه رزق يا مروه. ربنا لوحده هو اللي بيوزع الارزاق، صح، وهو اللي مطلع على القلوب. ربنا عارف نوايا كل واحد فينا، كان عارف انا نيتي من جوايا ليكي ايه، وكان شايف انت جواكي ليا ايه. كل واحد فينا بياخد جزة اللي بيعمله. انا بقى عملك الاسود في الدنيا يا لؤلؤ. ايش؟ تاخدي كام وتمسحي الفيديو؟ 10 مليون. واللي يخليهم لك 30 قصاد ايه؟ تقتلي بدر. انا خلاص اتاكدت ان هو اللي كان عايز يقتلني. موافقه، انا اصلا كنت هعمل كده مني لنفسي، وانا ما خلصنيش انك تعملي حاجه ببلاش، بس تقتليه بالطريقه اللي هقولك عليها. لا، نصحى يا بت، عشان تدبري لي طريقه توصليني بيها الحبل المشنقه بايدك، صح؟ لا يا نصحى، عشان لو سبتك لدماغك انت اللي هتودي نفسك لحبل المشنقه. انا هديكي ازازه سم، نقطه منها بتشتغل في دقيقه وبتدخل على القلب على طول. عايزه قلبه يتفرتك زي ما وجع قلبي، والموضوع بالنسبه لك هيبقى سهل. هتعزميه على العشاء وتحطيه له في الاكل. والفلوس اخدها امتى؟ مش هتاخدي ولا مليم غير لما تنفذي، اذا كان عاجبك. ايه اذا كان عاجبك دي يا بت؟ انت ايه يا حلوه؟ نسيتي ان الفيديو معايا ولا ايه؟ يا بت هبله، انت فاكره اني خايفه من الفيديو اللي معاكي؟ لو كملتي في السكه اللي انت ماشيه فيها مش هتكسبي حاجه. لا، هكسب، فضحتك. ما انا اصلي هشير الفيديو على كل المواقع. وماله، هيطلع ترند يوم يومين، كبيره اسبوع،
وكلها شهر والناس تنسى. بس أنا مش هنسى وهروق لك، وانت عارفاني بقى لما بروق لحد. ماشي. دي ازازة السم، نقطة واحدة تفرتك قلب الفيل. وانت وذوقك بقى شوفي حابة تحطي له كام نقطة، ولما تنفذي حقك هوصلك. سيبيها انت يا حبيبتي وهي هتتسند عليا. اخاف اتسند عليكي يا مروه. وانا يهون عليا برضك تقعي؟ طب ده احنا كلنا لو غورنا في 60 داهيه ولا حد هيحس بحاجه، لكن انت قولي بس الدنيا كلها تتقلب. عشان الجبل لما بيتهز يا مروه كل الناس بتحس بيه، انما لما عش خيش وقش الريح بتشيلها محدش بيحس. عملت ايه مع بوده في موضوع الفيديو؟ قافش ومثبت ياخد المبلغ اللي قلتلك عليه. تفتكري ادي بوده الفلوس اللي هو عايزها يا مروه؟ هو من وجهة نظره شايف ان ده حق لانك هنتيه وجرحتيه. بيقول انك خدتي حقه من الدنيا يا لؤلؤ. بوده شايف كده؟ هو ده اللي قالهولي. انت عارفه يا مروه ان انا شاكه ان بوده اللي حاول يقتلني. بجد؟ وانا هزر في حاجه زي دي؟ طب والله ممكن. طب يا حبيبتي انا هروح اشوف المشوار اللي قلتيلي عليه. مروه ما قلتليش سلامتك، ناسيه ولا مش عايزه؟ سلامتك يا حبيبتي. الحمد لله ان ربنا طمنا عليكي. اديني ما متش اهو. انا اللي كنت هموت خوف عليكي. هطلع على المسرح دلوقتي يا مجدي، بس وشرف امه لطلعهم هم كمان على المسرح واحد واحد، وخلي الدنيا كلها تتفرج عليهم ولا أرجوزات السيرك. بعد الحفله هتسبقني على البيت وانا هلفلف بالعربيه شويه لما اكون وصلت، وهتعمل اللي اتفقنا عليه. انت هبله، قلت لك لا. انت عارفه انت عاوزه مني ايه؟ عايزك تضربني بالسكينه في بطني، ولو اتهببتي موتي. هيبقوا لبسوا في حيطه ومش هبقى رحت فتيس، ولو ما متش هيبقوا لبسوا في حيطه برضه، بس ساعتها هبقى مبسوطه لاني هبقى بتفرج عليهم وبتمسك. ساعتها بقى انا هنفذ خطه رقم 2. صدقني هتسقف لي. العظيم لو كنت سبتيني اتدرب كنت هتموتني. كنت هتسامحيني. ما انت عارف ليه ما بعرفش اسيبها، بس ساعتها يا زكي كنت هبقى ميتة
لا عارفه اسامح ولا نيله. انت اللي ما كنتش هتعرف تسامح نفسك، كنت هتنتحر وتحصلني. انت بتقولي فيها؟ انا كان يوم واحد كمان كنت فعلا هموت نفسي من الخوف عليكي. ما خلاص كفايه افوره بقى مجدي، في ايه؟ انا اللي موجوعه مش انت. هنعمل ايه بعد كده؟ مفيش هنعمل، انت لحد هنا وكفايه قوي. اللي جاي بقى بتاعنا. طب بس قولي لي هتعملي ايه؟ مش هسيب حد خني او كان عايز يغدر بيا. كل واحد هيحاسب على مشاريبه. انت تعرف عني يا مجدي اني ما بعرفش اسامح، بس اللي عمرك ما فهمته اني ما بعرفش اسيب حقي. ما بعرفش اخد القلم وامشي، ولو مشيت وما ردتوش في ساعتها لازم ارجع وارده 10. وده اللي الناس عمرها ما فهمته، والاحسن انهم ما يفهموش عشان يفضلوا يغلطوا اكتر واكتر لحد ما اشوف سقف شرهم هيوصل لحد فين. وانا ما شاء الله اللي حواليا شرهم خرم السقف ووصل للسما. دلوقتي بقى اللي رد كل قلم خدته. طب وطارق؟ طارق ده بقى اللي وجعني اكتر من اي قلم خدته. حاسه اني ظلمته، ووجع ان انا اظلم اكتر بكتير قوي من ان انا اتظلم. انا مش فاهمه ازاي قارنته هو وابو ببعض. مخي كان فين ساعتها؟ ازاي ما شفتش كل الحاجات اللي كان بيعملها علشان طارق ما كانش يستاهل مني اللي انا عملته يا مجدي. ازيك يا استاذ مجدي؟ اهلا يا دكتور. ها حاسه بايه النهارده يا لؤلؤ؟ الحمد لله احسن. انا بصيت على التقرير بتاعك، الحمد لله الجرح بدأ يلتئم. بس انا عايزه اخرج يا دكتور، زهقت من القعده في المستشفى. انا مقدر الحاله النفسيه اللي انت فيها، لكن انا رايي انك تقعدي معانا 3 ايام تحت الملاحظه قبل ما اعمل لك اذن خروج. لا 3 ايام ايه يا دكتور؟ هو يوم واحد، انا همشي بكره الصبح. انت هتفصلي؟ الدكتور بيقول 3 ايام يعني 3 ايام، انت كنت بين الحياه والموت. والحمد لله ربنا حياني. اموت نفسي انا من الزهق في الاوضه؟ بعد الشر عليكي. خلاص انا بكره الصبح ان شاء الله هكتب لك على خروج، بس تلتزمي بالتعليمات اللي هقول لك عليها، وتكون معاكي ممرضه علشان تغير لك على الجرح. طيب ممكن يا دكتور لو وقتك يسمح تبقى تعدي يعني تشوفها؟ اكيد طبعا، انا كنت هعمل كده من غير ما انت تقول. عن اذنكم، انا سهرانه النهارده في شيفت الليل، يعني لو حضرتك احتجت اي حاجه بلغي التمريض على طول وانا هكون عندك. الف سلام عليكي. الله يسلمك. على اذنك. شكرا يا دكتور. الحمد لله على السلامة حبيبتي، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة يا ضنايا. أنا ما قدرتش أقعد لوحدي في البيت أكتر من كده وأنا مش شايفاكي قدام عينيا. خلاص بقى يا ماما، أنا زي الفل أهو. أنت طمنيني عليكي. هتضايقك في النيابة؟ لا والله يا حبيبتي أبدا، دول كانوا كلهم محترمين معايا قوي، وربنا يبارك له مجدي بقى، هو والأستاذ سعيد المحامي ما سابونيش غير لما مجدي وصلني البيت. بس أنا ما قدرتش أقعد وأنا قلبي واكلني عليكي، خفت لحسن ابن الحرام اللي عمل العملة دي يفكر يعملها تاني، ساعتها أبقى جنبك. بس لو أعرف ولا أشوف اللي عمل كده. كنت هتعملي ايه يا ماما؟ أقسم بالله أنا كنت هقطعه بسناني ومش هسيب في جسمه حتة سليمة. والله يا مجدي يا ابني. ما تخافيش يا ماما، ما تفتكرش اللي عمل كده هيكررها تاني. وانا الحمد لله الدكتور طمني وقال لي ان انا هطلع بكره. وصل ماما البيت في طريقك يا مجدي. لا أنا مش هتنقل من هنا إلا رجلي على رجلك. يا حبيبتي أنا بقيت كويسة، روحي انت ارتاحي في البيت وأول ما تصحي هتلاقيني قدامك. أرتاح؟ أنا لا يمكن أرتاح إلا لو شايفاكي قصاد عينيا واخداكي في حضني، بس برضه مش هرتاح ومش هيهدالي بال اللي لما أعرف اللي عمل فيكي كده. أنا بقول بلاش ماما تيجي معايا، خليها بقى قاعدة معاكي هنا عشان تسليكي لحد الصبح. سلام. أمير قوي مجدي ده. يعني هو دلوقتي فين؟ طب عينك ما تنزلش من عليه، تفضل مراقبه طول الوقت، وتعرف لي البيت اللي طلعه ده بيت مين ومين اللي عايش فيه، واي جديد تبلغني على طول، فاهم؟ يلا.
خير يا داني، اللي يشوفك وانتي بتكلميني في التليفون عشان اساعدك ما يشوفكيش دلوقتي وانتي قاعده بتشرطي عليا. اتفضلي، ايه شروطك؟ هي مش شروط ولا حاجه، هو تغيير بسيط في الاتفاق. وبعدين انت ليه يا نهال كل مره عاوزه اتكلم معاكي فيها بتتضايقي مني؟ انت مش بتطلبي مني طلب سهل، انت عايزاني اقتل جوزي. لا يا حبيبتي، هو ما اسموش جوزك، اسمه طليقك، ولا انت نسيتي؟ وبعدين انت مش من كام يوم كنت بتقولي لي انا ما يهمنيش طارق جوزي بس يهمني فلوسه؟ ايوه انا يهمني فلوسه، بس مش لدرجه اني اقتله، ده مهما كان ابو ابني. بصي انا مستعده اقتله، هقتلها وانا مرتاحه الضمير، انا اصلا نفسي اشوفها غرقانه في دمها، لكن اقتل طارق انا مش هقدر ابص في وش مالك وانا قتله ابوه. يعني انت مكبره المواضيع ليه؟ هو تغيير بسيط قوي في المشن. هو ايه التغيير في المشن؟ هو احنا بنبدل شنط؟ خدي انت الصفرا وناخد الحمراء. بقول لك ايه، انا ظبطت اموري على كده وكلامي هو اللي هيتنفذ، انا مش ناقصه الهبل بتاعك ده. بعد اذنك. هبل؟ ماشي يا نهال، انت هتشوفي الهبله دي بقى هتعمل ايه. كنت جاية بس في مشكلة حصلت، معلش اعتذر لباباك ومامتك، وانا لما تتحل المشكلة هاجي صالحهم. طمنيني طيب، ايه اللي حصل؟ دويتو ده لو اتعمل هيبقى من اكبر انجازات الشركه. فاكر يا عزت زمان كنت بتتحايل عليا ان انا اعمل دويتو وانا كنت رافضه تماما. وده ايه دويتو؟ انت مش عارفه يعني ايه انت ولؤلؤ؟ متخيله رد فعل الناس؟ مفاجاه. ايه رايكم نلعب على فكره ان الصلح خير؟ برافو، فكره هايله. طب واتفقتوا مين اللي هيكتب الكلام؟ والله احنا بقالنا ساعة قاعدين مستنيين عشان نتفق مين هيكتب الكلام، بس هنعمل ايه، ادينا مضطرين. والله يا استاذ عزت احنا كل ده في انتظار لؤلؤ. ما تكلمها مجدي تشوفها اتاخرت ليه؟ اكيد ما تقصدش، انت عارف لؤلؤ يعني مواعيدها مظبوطه جدا. طيب انا هكلمها وارجع لكم. استنى يا مجدي انا جايه معاك. انت رايحه فين؟ مش كفايه نايم، ما احترمتش ميعادها. خليكي انت في حالك يا نانسي. ايه يا كمال، شكلك عايزه تقولي لي حاجه. لؤلؤ كانت عدت عليا وسالتني على اسم بوتا. عادي، ما انا قلت لها اللي انت قلتيه لي. وانا كمان قلت لها اللي انا قلته لك، انه حته واد نصاب لا راح ولا جه. بس اول ما قلت لها كده شفت في عينيها زعل. تفتكري يا مجدي ممكن تكون بتحبه؟ إيه اللي انت بتقوليه ده؟ لا طبعا. انت ما شفتهاش زعلت ازاي لما قلت لها انه نصاب؟ مجدي عشان خاطري خلي بالك منها، الولد ده مش سهل. انا خايفه يكون لف دماغها بكلمتين. يلف دماغ مين؟ لؤلؤ؟ دي تلف دماغ بلد. وبعدين تعالي هنا، ايه الحنيه اللي نزلت منك على لؤلؤ فجاه دي؟ السلم حبيتها يا اخي، حبيتها ومش عايزاها تتضايق. وبعدين ما ينفعش بعد كل اللي هي وصلته ده يجي حته واد زي ده ينصب عليها. ما شاء الله، ده انت اتحولتي معاها ملاك. لا انا طول عمري ملاك، بس انت اللي ما كنتش واخد بالك من كده حالتي. اطمن عليها بقى. ما تنجزي يا مارو، اساعد في الحمام، هو بكره العيد. طلعالك اهو. الكريم اللي اديتهولي ريحته فظيعه، شمه؟ بس ده للجسم مش للشعر يا مارو. طب والله العظيم شعري اتحسن عليه.
قولي لي انت عملتي ايه النهارده؟ ابدا، نزلت بقى اشتريت شويه حاجات، انما ايه، فاشونيستا. طب ما تفرجيني. ماشي. ردي على السبيكر. الو. روحوا انتوا الاثنين، انا هروح مشوار لوحدي. يا نجمه ما ينفعش، استاذ طارق منبه ما نسيبكيش لوحدك ابدا. هو انتوا شغالين عندي ولا عند طارق؟ يلا خدوا تاكسي وروحوا. الو. انت فين يا لؤلؤ؟ ما بترديش عليا ليه؟ وحشتيني. انا تعبت يا بدر من اللي احنا فيه. طب عايز تعملي ايه؟ لازم اقلع دبله من الاثنين. تقلعي انهي دبله بقى؟ بقول لك ايه، ما تعزمني على الغدا عند مامتك وباباك، وحشوني. انا هكون هناك بعد ساعه. طيب انا هدخل البس دلوقتي ومسافه السكه اكون هناك. ماشي تمام.
يعني هو دلوقتي فين؟ طب عينك ما تنزلش من عليه، تفضل مراقبه طول الوقت، وتعرف لي البيت اللي طلعه ده بيت مين ومين اللي عايش فيه، واي جديد تبلغني على طول، فاهم؟ يلا. خير يا داني، اللي يشوفك وانتي بتكلميني في التليفون عشان اساعدك ما يشوفكيش دلوقتي وانتي قاعده بتشرطي عليا. اتفضلي، ايه شروطك؟ هي مش شروط ولا حاجه، هو تغيير بسيط في الاتفاق. وبعدين انت ليه يا نهال كل مره عاوزه اتكلم معاكي فيها بتتضايقي مني؟ انت مش بتطلبي مني طلب سهل، انت عايزاني اقتل جوزي. لا يا حبيبتي، هو ما اسموش جوزك، اسمه طليقك، ولا انت نسيتي؟ وبعدين انت مش من كام يوم كنت بتقولي لي انا ما يهمنيش طارق جوزي بس يهمني فلوسه؟ ايوه انا يهمني فلوسه، بس مش لدرجه اني اقتله، ده مهما كان ابو ابني. بصي انا مستعده اقتله، هقتلها وانا مرتاحه الضمير، انا اصلا نفسي اشوفها غرقانه في دمها، لكن اقتل طارق انا مش هقدر ابص في وش مالك وانا قتله ابوه. يعني انت مكبره المواضيع ليه؟ هو تغيير بسيط قوي في المشن. هو ايه التغيير في المشن؟ هو احنا بنبدل شنط؟ خدي انت الصفرا وناخد الحمراء. بقول لك ايه، انا ظبطت اموري على كده وكلامي هو اللي هيتنفذ، انا مش ناقصه الهبل بتاعك ده. بعد اذنك. هبل؟ ماشي يا نهال، انت هتشوفي الهبله دي بقى هتعمل ايه. كنت جاية بس في مشكلة حصلت، معلش اعتذر لباباك ومامتك، وانا لما تتحل المشكلة هاجي صالحها. طمنيني طيب، ايه اللي حصل؟ دويتو ده لو اتعمل هيبقى من اكبر انجازات الشركه. فاكر يا عزت زمان كنت بتتحايل عليا ان انا اعمل دويتو وانا كنت رافضه تماما. وده ايه دويتو؟ انت مش عارفه يعني ايه انت ولؤلؤ؟ متخيله رد فعل الناس؟ مفاجاه. ايه رايكم نلعب على فكره ان الصلح خير؟ برافو، فكره هايله. طب واتفقتوا مين اللي هيكتب الكلام؟ والله احنا بقالنا ساعة قاعدين مستنيين عشان نتفق مين هيكتب الكلام، بس هنعمل ايه، ادينا مضطرين. والله يا استاذ عزت احنا كل ده في انتظار لؤلؤ. ما تكلمها مجدي تشوفها اتاخرت ليه؟ اكيد ما تقصدش، انت عارف لؤلؤ يعني مواعيدها مظبوطه جدا. طيب انا هكلمها وارجع لكم. استنى يا مجدي انا جايه معاك. انت رايحه فين؟ مش كفايه نايم، ما هترميش مع ده. خليكي انت في حالك يا نانسي. ايه يا كمال، شكلك عايزه تقولي لي حاجه. لؤلؤ كانت عدت عليا وسالتني على اسم ابوها. عادي، ما انا قلت لها اللي انت قلتيه لي. وانا كمان قلت لها اللي انا قلته لك، انه حته واد نصاب لا راح ولا جه. بس اول ما قلت لها كده شفت في عينيها زعل. تفتكري يا مجدي ممكن تكون بتحبه؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ لا طبعا. انت ما شفتهاش زعلت ازاي لما قلت لها انه نصاب؟ مجدي عشان خاطري خلي بالك منها، الولد ده مش سهل. انا خايفه يكون لف دماغها بكلمتين. يلف دماغ مين؟ لؤلؤ؟ دي تلف دماغ بلد. وبعدين تعالي هنا، ايه الحنيه اللي نزلت منك على لؤلؤ فجاه دي؟ السلم حبيتها يا اخي، حبيتها ومش عايزاها تتضايق. وبعدين ما ينفعش بعد كل اللي هي وصلته ده يجي حته واد زي ده ينصب عليها. ما شاء الله، ده انت اتحولتي معاها ملاك. لا انا طول عمري ملاك، انت اللي ما كنتش واخد بالك من جناحاتي. لجيتي ليك هتخلص في كلمه هقولها لك هترد عليا برضه بكلمه. كلمتي ليك طلقني، وردك عليا هيبقى انت طالق وجبرت يا طارق. ينفع تخلص كده، بس ده لما تبقي كسر عيني او محوج لك عشان تمشيني على مزاجك وكأنك عايشه في الدنيا لوحدك.
مش هنولك اللي في بالك، ومش انا الراجل اللي يتقال له يعمل ايه وما يعملش ايه. انا مش دلدولتك مروه اللي بعتيها النهارده الصبح للوسطى بوده في ورشته علشان تلحق تبلغوا الاخبار. انا طارق نصار. شكلك نسيت انا مين. طب طالما جبت معاك بقى انا بقى، فانا لا مؤاخذه لؤلؤ، تسمع عني ولا ما عندكش تلفزيون في بيتكم؟ لا فاكرك من ايام واحد شاورما لحمه واحد شاورما فراخ، من ايام ما نطيتي في عربيتي وانت هربانه من صاحب محل الشاورما. وانت فاكر بقى ان انت كده جرحتني او قلت لنفسي ده علم عليكي؟ بالعكس، ده كلامك ده بيفرحني وبيخليني متاكده انك عارف ان جوايا واحده اسمها ثانيه، اول ما بصفر لها بتحضر، ودي بقى ايه؟ لا بيهمها نجوميه ولا كلام ناس، تعز الفضايح وسعدها في الشكل، ما عندهاش اللي تخاف عليه، اصلها تربيه ملاجئ وامها خريجه سجون وابوها قليل الاصل وهي واخده طبعها منه. فبالله عليك قولي هتطلقني امتى وازاي بدل ما اطلق عليك ثانيه، وهي هتبقى حابه الخلع اكتر من الطلاق، تموت في الجرس. معقول يا مجدي يا ابني واحد ملو هدومه زيك كده ولحد دلوقتي ما لقيتش بنت الحلال؟ والله يا ماما انا ما بفكر في الجواز اصلا. لا يا حبيبي لازم تفكر طبعا، ده العمر بيجري، لازم تتجوز وتخلف وتفرح بحتة عيل كده تلعب بيه. ده الضنا مفيش أغلى منه يا مجدي. شكلك كده جايبالي عروسه، اوعي تقولي لي مروه. يا اختي شر بره وبعيد. ليه يا حبيبي؟ انا ما بكرهكش عشان اديلك مروه، ده انت تعيش وحيد العمر كله ولا تقعدش في وش البت دي نص ساعه. على رايك اموت واعيش وحيد احسن، اوعي تكون زعلتك في حاجه. تزعلني وهي تقدر؟ هي تقدر تبص لي بصه ما تعجبنيش؟ انا بس ما برتاحلهاش البت دي، ولما بشوفها قلبي بيتقبض. ومين سمعك؟ خلاص غير سيرتها بقى. قال البت دي ب100 وش، وقال ايه؟ قال بتحب لؤلؤ. قال البت دي عندها مشاكل نفسيه كتير وممكن تاذي بيها نفسها، ومن اول ما شفتها وهي بتقول انها بتحب لؤلؤ. ما بتحبهاش ولا عمرها هتحبها. بصراحه كده انا ام يا مجدي، والام بتحس باللي حوالين بنتها، بتحس باللي بيحب لها الخير وباللي باصص لها فيه. وانا من ساعه ما شفت اللي حوالين لؤلؤ ما لقيتش فيهم حد بيحبها قدك انت يا مجدي. لؤلؤ الناس كلها بتحبها عشان بنت جدعه وطيبه. انا لما كنت بدعي ان ربنا يرزق بنتي بابن الحلال كنت بتمنى لها واحد زيك يا مجدي. اي ام في الدنيا تتمنى لبنتها عريس شبهك، عشان انت اللي زيك في الدنيا يا مجدي مش كتير. لؤلؤ بقت اغلى حاجه في حياتي، وانتي الخير والبركه. بتفكريني بالمرحومه امي، اصلها وحشتني قوي. الله يرحمها ربة راجل جدع. علشان كده بقول لك وغلاوة لؤلؤ عندك تخليك جنبها اكتر، عشان انا مش عارفه ليه قلقانه وقلبي مقبوض عليها. ما تخافيش يا ماما، انا جنبها. انا عارفه ان انت اكتر واحد جنبها، وعارفه كمان انك اكتر واحد هي بتسمع لك. عشان كده والنبي يا مجدي حاول تقنعها انها تشيل من دماغها حكايه الواد بوده الصايع ده. انا قلت لها اكتر من مره ان الواد ده نصاب، وكمان سمعتها بودنها من كاميليا. كاميليا؟ ايه اللي جاب الشرق للغرب؟ ما هو حاول ينصب على كاميليا بس كاميليا هرشته. يعني بنتي ام 70 لسان واللي عامله نفسها فتوه ما هرشتوش، واللي بالشوكه والسكينه هي دي اللي هرشته؟ والنبي وليا ناصحه. لؤلؤ على كل ده غلبانه وممكن يضحك عليها عادي، انا بس عايزها تفوق بدري. ما هو محدش هيعرف يفوقها غيرك انت يا مجدي. يا رب يا رب كده يقف جنبها ويسعدها ويخليك دايما قريب منها. ايوه ادعي لها انت بس وانا جنبها، ولؤلؤ هتبقى تمام التمام. بس طول ما البت المسحلله اللي اسمها مروه دي جنبها انا مش هبقى مطمنه. بقولك ايه يا مجدي، هو انت ما عندكش في الشغل واحد بتكرهه ومش طايقه وعايز تخلص منه
تجوزوا للبت دي عشان نخلص منهم هما الاتنين؟ والله يا ماما انا ما عنديش حد بكرهه لدرجه ان اخليه يتجوز مروه. بس مروه دي عشان نخلص منها لازم انا وانتي نحطها في دماغنا. ومين قالك ان هي مش في دماغي؟ ده انا مرقده لها، بس يجي الوقت الصح. وانا كمان ما بعدلهاش حاجه ومخزن لها كتير، بس يجي وقت الصح زي ما قلتي. بس مهم نخلص من بوده ده. ما هو عشان نخلص من بوده لازم نخلص كمان من المسحلله اللي اسمها مروه دي عشان نبقى مطمنين على الاخر. ان شاء الله. دويتو ده لو اتعمل هيبقى من اكبر انجازات الشركه. فاكر يا عزت زمان كنت بتتحايل عليا ان انا اعمل دويتو وانا كنت رافضه تماما. وده ايه دويتو؟ انت مش عارفه يعني ايه انت ولؤلؤ؟ متخيله رد فعل الناس؟ مفاجاه. ايه رايكم نلعب على فكره ان الصلح خير؟ برافو، فكره هايله. طب واتفقتوا مين اللي يكتب الكلام؟ والله احنا بقالنا ساعة قاعدين مستنيين عشان نتفق مين هيكتب الكلام، بس هنعمل ايه؟ ادينا مضطرين. والله يا استاذ عزت احنا كل ده في انتظار لؤلؤ. ما تكلمها مجدي تشوفها اتاخرت ليه؟ اكيد ما تقصدش، انت عارف لؤلؤ يعني مواعيدها مظبوطه جدا. طيب انا هكلمها وارجع لكم. استنى يا مجدي انا جايه معاك. انت رايحه فين؟ مش كفايه ان هي ما اترمتش مع ده؟ خليكي انت في حالك يا نانسي. ايه يا كمال، شكلك عايزه تقولي لي حاجه. لؤلؤ كانت عدت عليا وسالتني على اسم بوده. عادي، ما انا قلت لها اللي انت قلتيه لي. وانا كمان قلت لها اللي انا قلته لك، انه حته واد نصاب لا راح ولا جه. بس اول ما قلت لها كده شفت في عينيها زعل. تفتكري يا مجدي ممكن تكون بتحبه؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ لا طبعا. انت ما شفتهاش زعلت ازاي لما قلت لها انه نصاب؟ مجدي عشان خاطري خلي بالك منها، الولد ده مش سهل. انا خايفه يكون لف دماغها بكلمتين. يلف دماغ مين؟ لؤلؤ؟ دي تلف دماغ بلد. وبعدين تعالي هنا، ايه الحنيه اللي نزلت منك على لؤلؤ فجاه دي؟ السلم حبيتها يا اخي، حبيتها ومش عايزاها تتضايق. وبعدين ما ينفعش بعد كل اللي هي وصلت له ده يجي حته واد زي ده ينصب عليها. ان شاء الله، ده انت اتحولتي معاها ملاك. لا انا طول عمري ملاك، بس انت اللي ما كنتش واخد بالك من جناحاتي. اطمن عليها بقى. ما تنجزي يا مروه، ساعه في الحمام، هو بكره العيد. طلعالك اهو. الكريم اللي اديتهولي ريحته فظيعه، شمه؟ بس ده للجسم مش للشعر يا مروه. طب والله العظيم شعري اتحسن عليه. قولي لي انت عملتي ايه النهارده؟ ابدا، نزلت بقى اشتريت شويه حاجات انما ايه فاشونيستا. طب ما تفرجيني. ماشي. ردي على السبيكر. الو. ازيك يا استاذ بدر؟ ازيك يا انسه مروه؟ اتمنى اكون اتكلمت في وقت مناسب. خير. انا كنت عايز اطمن على لؤلؤ، بس هي بخير الحمد لله. ليه؟ في حاجه حصلت ولا ايه؟ احنا كنا متوعدين ان احنا نتقابل وفجأة هي لغت الميعاد، فكنت عايز اطمن عليها بس مش اكتر. لا مفيش حاجه الحمد لله، احنا بس جالنا كده مشوار شغل فجأة هنخلصه وهخليها تكلمك. حاضر. طيب انا متأسف جدا لو كنت اتكلمت في وقت غير مناسب، متشكر جدا.
لا ولا يهمك. مع السلامه يا استاذ بدر. مع السلامه يا نسمة. خليتيني فتحت السبيكر ليه يا لؤلؤ؟ انت شاكه ان في حاجه ما بيني وما بين بوده؟ اخص عليكي، ده انا عمري ما بصيت لحاجه في ايدك. يوم ما هبص لبوده؟ طب يعني اولى ابص لطارق، اهو غني ومعاه فلوس. ليه كده يا لؤلؤ؟ طب والله العظيم زعلتيني منك. انت رحتي الورشه البدر ليه يا مروه؟ انا رحت له هي مره واحده لما كنت بحكي له جوازك من طارق حصل ازاي، وجيت وحكيت لك. يعني ما رحتلوش تاني؟ واروح له تاني ليه؟ هو انا في بيني وبينه كلام اصلا؟ امال ليه طارق بيقول انك رحتي له؟ طب يا ستي هاتيه قدامي، ولو شاف ان انا رحت له يبقى بحق. طارق مش بيفكر لك اصلا يا مروه. طارق حاطط بوده في دماغه بس. طارق ده بيقول اي كلام وخلاص، عايز يوقع الدنيا في بعضها عشان يحسسك ان كل الناس اللي حواليكي مش تمام، وان هو بس اللي قلبه عليكي. ماشي، بقى كده يا لولو تشكي فيا اني بخونك؟ خيالي ما يجيبهاش. بس لو بعد كل اللي عملته معاك يا مروه غدرت بيا تبقى تقيله قوي عليا. طيب اديكي قلتي تقيله، انا عمري ما اعمل كده يا لولو، ده احنا كتف في كتف من زمان. عمرنا ما كنا كتف في كتف، طول عمرك ورايا وفي ظهري، بحميكي من اي حاجه جايه عليكي، مسلمه لك ظهري ومأمنه لك. يا ستي جنبك وراكي مش مهم المكان، المهم ان احنا مع بعض، وعمر ما في اي حاجه هتفرقنا. افهم، بقول لك اول ما شافت اسمك على الموبايل قالت لي ردي وافتحي السبيكر وسمعيني. ما انا فهمت اول ما قلت لي يا استاذ بدر دي، فهمت على طول. قلت اكيد مزنوقه. دي فضلت تهبط فيا اسئله وانا اتلخبطت بقى. لخبطتي في ايه؟ الله يخرب بيتك. سالتني هو انت رحتي البوده تاني؟ وقلت لها لا. طب وهي عرفت منين انك جيتيلي؟ طارق قال لها، وطالما طارق عرف اني باجيلك يبقى خد بالك بقى، لانه اكيد بيراقبك. تمام، خليه يراقب براحته واحنا ناخد حذرنا. المشكله مش في طارق، المشكله الحقيقيه في لؤلؤ. انا لؤلؤ شاكه فيا. عملت حاجه تانية ولا ايه؟ لو قلت لك مش هتفهم. انا قاريه لؤلؤ كويس اصلي، وعارفه بصاتها لما بتبقى شاكه في حد، ليها بصه كده معينه انا عارفاها. ما تمسكي نفسك يا بت، في ايه؟ لؤلؤ لو اتشقلبت مش هتعرف تمسك عليكي حاجه. انت لسه ما تعرفش لؤلؤ كويس. بص تعالى نخف مكالمات اليومين دول خالص، ولا اقول لك انت تشتري رقم تاني وتكلمني منه، وما تفتحش معايا اي حوار غير لما ارد واقول لك ايوه يا بوده. اي حاجه تاني غير كده ما تردش ولا تفتح في اي كلام. ايه جو الجواسيس اللي انت عاملاه ده؟ على ايه كل ده؟ بقول لك ايه، انت مفيش على راسك بطحه عشان تحسسي عليها. اسمع اللي بقول لك عليه ونفذه كويس. انت ما تعرفش لؤلؤ قدي، انا عايزاك تاخد حذرك وبزياده كمان. سلام. عاوز ايه من لؤلؤ يا بوده؟ وش كده؟ هي طبعا اللي بعتك تسال السؤال ده مش كده؟ انا اللي بسالك، وبلاش دخلت بقى انا بحبها وما اقدرش استغنى عنها عشان مش هتاكل معايا. طب ايه اللي هياكل معاك يا مجدي؟ تقول لي انت عاوز ايه ونتفق على اللي انت عاوزه وهعمله لك، وصدقني هريحك من اللف والدوران. يعني انا لو قلت لك انا عايز ايه هتنفذهولي؟ جرب، ولو ما نفذتش يبقى دي جربت. طب انا عايز اتجوز لؤلؤ يا مجدي. جميل، وهنمشيها ازاي بعد الجواز ابو قسم؟ لا ابو حب. هو انت ليه شايفني داخل اهبش واجري؟ امال انت ايه، عايز تهبش وتقعد؟ ليه هو انا اللي قلت ابو قسم؟ ده انا كده اللي المفروض اشك انك عايز تخش تقلب لؤلؤ. عارف يا مجدي، لما اتجوز لؤلؤ ان شاء الله خليها تديك استماره 6. ونستنى ليه بعد الجواز؟ ما تخليها تمضي الاستماره دلوقتي، مش انت بتحبها وواثق انها بتحبك؟ يا عم اصبر، ما تستعجلش على رزقك. اوعدك اني اول ما نمضي عقد جوازنا انا ولؤلؤ تاني يوم هيبقى عندك ورقه اخلاء سبيلك. طول ما انا حاسس انك عايز تاخد من لؤلؤ جنيه واحد من غير وجع حق مش هسيبك يا مجدي. هو انت يا ابني بتقول الكدبه وبتصدقها؟ بقيت انا دلوقتي اللي عايز اقلب لؤلؤ؟ تصدق وانا جاي لك
كنتش عارف ان انا هضحك كده. كويس انك ضحكت، ضحك حلو برضه. طب بقول لك ايه، ما تيجي نسيبنا بقى من الكوميديا دي ونتكلم بجد شويه. هو انت عايز مني ايه يا مجدي؟ نص مليون جنيه تاخدهم وتخلع وتسيبك من لؤلؤ وتقلب رزقك في حته تانية. لسه برضه شايفني وحش يا ميجو؟ ميجو؟ انت كمان عارف حوار ميجو؟ انا عارف كل حاجه والله، بس اللي عارف ما بيقولش. هو انت بتعمل حاجه غير ان انت بتقول؟ انت اصلا بياع كلام. تروح للؤلؤ وتقول لها انا بحبك، انا روحي ممكن تطلع من غيرك. بس انت عارف ايه اللي انا معرفوش؟ لما دخلت على كاميليا قلت لها ايه؟ كاميليا؟ كاميليا مين؟ يا بودا، هو انت في حياتك كام كاميليا؟ كاميليا المطربه المشهوره. عارفها. اللي دخلت عليها بحنيه وتسبيل، ما هي حكيت لي على كل حاجه، بس انا عايز اسمع منك الحكايه عشان اكيد انت هتحكيها احلى. ها، دخلت عليها بسكه ايه؟ انا ما اعرفش حاجه عن اللي انت بتقوله، ولو انت واثق ومتاكد قوي من اللي انت بتقوله ما رحتش قلت لؤلؤ ليه؟ عارف ليه؟ عشان معكش حاجه بتثبت كلامك. ما هو مش ده الحوار الوحيد. انا لو دورت وراك هلاقي بلاوي، بس صدقني انا مش فاضي، وعايز انا ولؤلؤ نركز في شغلنا الفتره الجايه. خد المصلحه، شيك بنص مليون جنيه، اعتبرهم يا سيدي مكافأة مني على اجتهادك، وموت حوار لؤلؤ ده خالص. حوار انا ولؤلؤ مش هيموت يا مجدي. طب فكر بس، انا شايف ان الحماسه واخدك بس شويه، بس انا عارف ان انت ذكي، ولما هتقعد لوحدك هتلاقي كلامي هو كلام العقل. حبيبي. سلام. سلام، خلي بالك من الطريق بقى. لسه استاذ مجدي خارج حالا من عند بدري يا طارق باشا.